आप हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर करने के लिए हम गुजारिश करेंगे फज़ीलत शेख हज़रत क़ारी किताब रहमान फ़ख़्रुल क़ुर्रा नजमुल क़ुर्रा क़ारी सलाह अब्दुल्ला अदामल्लाहु फ़यूज़हुम नारा लगाए नारे तकबीर। आज उठा ले जरा ताकि कुरान सुनने का कितना ज़ौक़ है आपका। नारा तकबीर नारा रिसालत दोनों हाथ उठ जाए। नारा रिसालत नारा हैदरी नारा हैदरी हैदरी को वाला ज़ौक़ होना चाहिए। नारा हैदरी नारा हैदरी असमत से कुरान असमत से कुरान जश्न नुज़ूल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना कुल्ला शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर वमा वलक़द अहलकना वकुल्लु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
بسم الله الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله ما شاء الله. والسماء يحفظك ويحميك من كل شر الحاسد والحاقد. آمين. ويفرج همك وربي يفرح. آمين. جيد ومميز ما شاء الله عليك. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة
والنخل ذات الأكمام تصل إلى قلوبنا ما شاء الله. الناس ما شاء الله كلهم. فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان ما شاء الله ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما
فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر ما شاء الله ليلكم جميلة ما شاء الله. وترى كيف يحبون القرآن في الهندي ما شاء الله، في باكستان ما شاء الله. ومميز. وله جوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.